السلام عليكم. أهلا بيكم. لو أول مرة تشوفوني أنا سارة ودي قناة وصفاتي، والنهاردة هنعمل مع بعض كنافة بشكل جديد. لأول وهلة كده تحسوها تشيز كيك، لكن هي أحلى الحقيقة. يلا بينا نبدأ ونشوف عملناها ازاي. المكونات معايا نص كيلو من الكنافة متقطعة بالشكل ده، ممكن نفرمها في الكبة أو في الخلاط العادي، أو تكون متفرزة ونطلعها نقطعها بالشكل ده. ومعايا نص كوباية من السمنة أو الزبدة، ومعانا فراولة، ومعانا سكر، ومعانا سيرب تقيل بارد عشان نسقي بيه الكنافة، باكت من الكريم شانتيه، ومعايا نشا، ومعانا 2 باكت من الجيلي، ولتر من الحليب. يلا بينا نبدأ. هنبدأ بأول طبقة وهي الكنافة. هنضيف الزبدة أو السمنة على الكنافة وهنغلف الكنافة بيها كويس جدا عشان الكنافة ما تتحرقش معانا على النار، وكمان لونها يبقى ذهبي وموحد. هنقلب فيها لحد ما نتأكد ان كلها اتغلفت معانا بالسمنة بالشكل ده. بعد كده في حلة على نار متوسطة هنزل بالكنافة بتاعتي، وهنفضل نقلب فيها لحد ما نوصل للون الذهبي اللي احنا عايزينه. مهم جدا ان احنا نفضل نقلب تقليب مستمر، ما نوقفش التقليب خالص عشان الكنافة ما تتحرقش مننا. لحد ما الكنافة تاخد معانا لون ذهبي جميل زي ما انتوا شايفين كده. ولما الكنافة توصل معايا للون الذهبي اللي انتوا شايفينه ده، هبدأ على طول اطفي النار وهنزل عليها بالسيرب البارد. مهم جدا ان السيرب يكون بارد معايا. السيرب عبارة عن كوبايتين من السكر عليهم كوباية من المية وعصير نص ليمونة وباكت من الفانيليا. الشربات لو خفيف هيخلي الكنافة تطرى معايا، لو انتوا حابين الكنافة تكون طرية معاكم يبقى هتسقوها بسيرب خفيف، لكن السيرب التقيل بيحافظ على الكنافة مقرمشة لمدة أطول. حطينا السيرب بالشكل ده وقلبناه كويس جدا في الكنافة. كده الطبقة الأولى جاهزة، يلا بينا نحطها في الصينية. هنفرد الكنافة في الصينية بالشكل ده. أنا هنا استخدمت صينية تشيز كيك، ممكن تستخدموا أي نوع من الصواني، وممكن كمان تستخدموا أكواب أو كاسات برضه هتبقى حلوة جدا. حطيت الطبقة زي ما انتوا شايفين، طبقة الكنافة، وكمان لازم نضغط عليها كويس قوي. وبكده الطبقة الأولى بقت جاهزة معانا. يلا بينا نجهز الطبقة التانية. الطبقة التانية هي الكريمة أو القشطة، ودي أحلى طريقة ممكن تعملوا بيها كريمة الحلويات. حل على النار هنضيف لتر من الحليب، وهنسيب شوية من الحليب عشان ندوب فيهم النشا. بعد كده هحط 6 معالق كبار من السكر، وهقلبهم كويس مع الحليب. وبعدين هنحط 6 معالق كبار من النشا وهنقلبهم في الجزء المتبقي من الحليب وهنضيفهم عليه. وهنستمر في التقليب لحد ما القوام يتقل معايا بالشكل اللي انتوا هتشوفوه دلوقتي.
القوام يتقل معانا بالشكل ده ويغلي كده كده خلاص القشطة بقت جاهزة معايا. هضيف اخر حاجة باكت الكريم شانتيه، وكده الطبقة التانية بقت جاهزة معانا. يلا بينا نضيفها على طبقة الكنافة. هنبدأ نضيف طبقة الكريمة على الكنافة وهي سخنة بالشكل ده، وهنفردها عليها كويس. بعد كده هنبدأ على طول نحضر الطبقة التالتة. الطبقة التالتة في حلة على النار هننزل بحوالي نص كيلو من الفراولة متقطع أنصاف بالشكل ده، وعليهم 6 معالق كبار من السكر أو نص كوباية من السكر، ونسيبهم لحد ما الفراولة تنزل المية بتاعتها وتستوي معانا بالشكل ده. بعد كده هنسيبها تبرد وهنضربها في الخلاط أو بالهاند بلندر. بعد كده هنرفعها تاني على النار ونسيبها لحد ما تسخن. وبعد ما تسخن معايا كويس هبدأ أضيف الجيلي. هضيف أول باكت وبعد كده هضيف الباكت التاني. وبكده الطبقة الأخيرة بقت جاهزة معانا، وهنبدأ على طول نضيفها على طبقة الكنافة والكريمة بالشكل ده، وهندخلها التلاجة لمدة 2 ساعة على الأقل. وده كده شكلها بعد ما طلعت معايا من التلاجة. مرر سكينة بالشكل ده على أطرافها عشان بس يسهل معايا خروجها. هبدأ أزينها كده بقطع من الفراولة، طبعا تقدروا تزينوها بأي شكل انتوا تحبوه. شكلها بجد تحفة وطعمها يجنن، لازم تجربوها. طريقة جديدة ومختلفة للكنافة وكمان حلوة جدا في العزومات. ممكن كمان تقدموها في كاسات أو أكواب، برضه هيبقى شكلها لطيف جدا. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب للقناة وتفعلوا زر الجرس عشان يوصل لكم إشعار بوصفاتي الجديدة.